انا تفاجئت، خلي العالم ترقدني. انا تفاجئت، يعني اشوف جمهور هذا، يعني بس هذا الجمهور، يعني العراقيين وينهم؟ 40 مليون، الغيرة وينها؟ الغيرة العراقية وينها يا ابطال؟ شنو فرقنا عن فلسطين؟ اليوم امريكا نازله بعقر داركم وساكتين، تخافون من امريكا؟ احنا باسم العشائر المستقلة نطالب الحكومة، وين موقف الحكومة؟ الحكومة نطالبها ان تقف هسه، يكون اجتماع طارئ للحكومة، ونريد اجتماع طارئ للمجلس البرلمان، شو يقولون لنا؟ شنو اللي رد شنو؟